مساء الخير عليكم، عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بألف خير. دي الكوباية اللي انا وعدتكم بيها، دي تجهيزات العيد. كل سنة وانتم طيبين وربنا يعود الايام عليكم بخير. انا اسمي سوسنة، لو اول مرة تشوف القناة لايك وشير وسبسكرايب. ادي كده انا دي حطيتها في الفريزر بعد ما خلصت الكمية كلها، حطيتها في الفريزر بالطريقة دي عشان تعرفي تفرزيها. تمام، ففرزي على راحتك. فاول حاجه هعصج اللحمه. انا عايزه 600 جرام من اللحمه. البهارات اللي انت بتحبيها، انا حطيت فلفل اسود وبابريكا و7 بهارات وقرفه وملح وبصله كبيره او بصلتين متوسطين مبشورين في الكبه. فهجيب ووك، هحط اللحمه بتاعتي واحاول ان انا افرتكها من بعض عشان ما تمسكش معايا. طبعا بعد ما الووك سخنت معايا حاول افرتكها كده. بعد كده احط يعني تغير لون شوية كده، ما تبقاش اللون الاحمر ده، يعني مش دخلت في استوى بس يعني تغير لونها شوية. تمام، بعد كده احط البصلة بتاعتي زي ما شايفة واحط البهارات. بعد كده اديها تقليبة كده شوية مع البصلاية واحط البهارات بتاعتي. فانتي حط البهارات اللي انتي بتحبيها، كباب صيني، جوزة الطيب، المهم حط البهارات اللي انتي بتحبيها. انا اول مرة كنت احط بابريكا مدخنة، فادت طعم حلو بصراحة، فجربيها ومش هتندمي صدقيني. فادي كده، وعندي شوية صنوبر انا حمصتهم بشوية زبدة، وده ملقيتش بصراحة، مش فتشت في الدكاكين ملقيتش. فالمهم كده انا طفيت النار وحركنها على جنب. هجيب نص كيلو برغل ناعم، لازم يكون ناعم. تمام، الخشن مش هينفع معانا في الوصفة بتاعتنا. فالبرغل ناعم انا بس حبيت اوريكم ان ده ناعم. فهجيب مية دافية وهغطيه، بس يغطي، هو ما فيش اي مقدار يعني بتاع مية. فبس غطيته كده وخليته نص ساعة هو شرب المية. انا هنا حاولت اصفيه بصراحة بس ما طلعش مويه، يعني ما طلعش اي سوائل. فلو بتاعك طلع سوائل فانت ما تحطيش ميه كتير عشان ما يطلعش سوائل. فما تعبيش نفسك لو ما طلعش اي سوائل، خلاص اشتغلي على كده. المهم بعد كده لقيته ما طلعش اي حاجه، فهرجعه تاني في الطبق. عايزه 500 جرام من اللحمه المفرومه، وعايزه بصله كبيره وانا طلعت الميه بتاعتها. هنا انا مش عايزه الميه بتاعت البصل. تمام، البهارات بتاعتي برضو بابريكا وفلفل اسود وملح و7 بهارات، وحطيت شويه قرفه مش كتير. ادي ده كده. طبعا هي هنا ما خلصتش، انا هجيب الكبه وهستعمل الكبه. ممكن تستعمل الفرامه، تمام، بس انا استعملت الكبه. بس انا اديتها 3 ادوار، فانتي شوفي انتي عايزاها من بره تكون ايه، ناعمه ولا خشنه. اوكي، فانا اديتها 3 ادوار، بس انا عملت معاكم دور واحد. فشوفيها معايا كده، ده كده هي لا متماسكه يعني ما بتلصقش في ايدي. تمام، وهجيب هغطيها بالكليم فليم كده عشان ما تنشفش معايا. وهجيب الميزان، بس انت ممكن تقطعي اي تقطيع عشوائي يعني مش لازم بالميزان. 35 جرام القطعة. ومعايا مية بنشا، النشا بيمسكها اكتر، يعني ممكن مية ساكت عادي، ما فيش اي حاجة. هبلي ايدي، طالما انتي بتقوري فيها لازم تحطي ايدك في المية، لان هي ما بتتقورش الا بالمية، يا مش هتنفع معاكم. نحط الحشوة بتاعتنا ونقور فيها بالمية، وتعملي بوز من هنا ومن هنا زي ما شايفة كده. ولازم بس بالمية عشان ايه، حتى يعني تبقى حلوة معانا. فادي كده برضو هعمل معاكم واحدة تاني 35. ممكن تعمل اقل من كده، تعملي اصغر من كده، بس المهم ترفعيها خالص. اعملها. وانا في واحدة، اخر واحدة دي عملتها معاكم بالزبيب. لو جربتها بالزبيب، يعني لحمة مفرومة وزبيب، بتطلع طعمها حلو. انا اكلتها بنت خالتي بتعملها في السودان كده وعجبتني، فقلت اعملها معاكم ان شاء الله تعجبكم لو جربتوها. فعملت بوز واحد بس هنا عشان ايه، لما افرسها اعرف ان انا ده زبيب وده مش زبيب. المهم طبعا مش هحمرها معاكم الا لما يجي العيد ان شاء الله باذن يسوع. فادي كده. الزيت يكون سخن، طلعيها من الفريزر وحطيها في الزيت. الزيت يكون سخن، لما يسخن بعد كده اعمل النار على متوسط والزيت يكون غزير، وما تقلبيهاش خالص لغاية لما تدي اللون تتماسك. نص العيار طلع معاي 55 قطعة، ولو عايزة تعملي اكتر من كده اعملي. اتمنى ان الوصفة تعجبكم. لغاية لما نلتقي في الوصفة